نتفائل بغد أفضل، بحب أبقى، برفقة أنقى، وبحوار أرقى. لنتفائل ونقبل على عيش الحياة بكل تناقضاتها، ونتقبل البشر على اختلاف هويتهم وانتماءاتهم. لنتفائل حتى لو تاهت حروفنا بين فواصل الأيام، وضعنا بين زقاق الحياة الرتيبة. لنتفائل، فبالتفاؤل نكسر أبوابا صدت، نحقق أحلاما أبت، ونمسح دمعة طغت. لنتفائل، ننثر الخير ولا نأبى أين يسقط، وإذا هبت رياحنا فلنغتنمها، فإن لكل خافقة سكون ولحظة تفكر. لنتفائل أملا، فالتفاؤل يجعلنا ننظر للحياة بعيون عاشقة، يجعلنا نحلم بحياة كريمة هانئة، كلها أنوار ورضا بقضاء الله وقدره. فلنتفائل إذن، ونقول للحياة أهلا. اتمني واستني وتحديت الدنيا بحلها.